اهلا وسهلا الغزالات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي درتو مع الصحه؟ هانيين؟ المهمات كنتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير. مرحبا بكم معايا اليوم فيديو جديد على قناتي وقناتكم مرايا جدير. كنتمنى يا ربي تكونوا كلكم بصحة جيده. المهم كما كتشاهدوا معايا في البداية ديال la vidéo كاينين تويبات اشكال عديده، وكاين كذلك في هاد la vidéo غتشاهدوا معايا اشكال عديدة ديال الخياطه. top، شي حاجة رائعه. ولكن قبل ما نبدا معكم la vidéo فبغيت نهضر مع الناس اللي كتخيط عندي، خصوصا الناس اللي انقطع التواصل ديالهم معايا. فبزاف د الناس، خصوصا الناس ديال الخارج، جاو وصابوا المحل ديالي مسدود، كنت سديتو مده طويلة تقريبا، فما قدراش انها تواصل معايا. كاين اللي مشى ليها الرقم ديالي بزاف، وكاينه اللي ما لقاتنيش في المحل وكتعجز انها تقلب عليا. فبغيت نقول لكم اول حاجة كنعتذر منكم، لان بزاف منكم ما قدروش يتواصلوا معايا بزاف العديد، وكاينه يعني كليانات اللي مده باش كيخدموا عندي. المهم اول حاجة بغيت نقول لكم كنعتذر منكم اول حاجه. ثاني حاجة بغيت نقول لكم انني كريت محل جديد، وراه الناس ديال المنطقة غادي يعرفوه، يعني باين جا في واحد البلاصة اللي يعني باينه، جا حدا المحطه. وغادي نبارطاجي معكم البلاصة فين كاين. الفيديو الجاي ان شاء الله غادي نحاول نصور لكم البلاصة فين جا وكذلك المحل. فهاد الشيء هو اللي بغيت نقول لكم، وبغيت نعتذر منكم وشكرا لكم. وكذلك غنخلي لكم الرقم ديالي على صندوق الوصف، اللي مشى ليها الرقم ديالي تحاول انها تواصل معايا. وبارطاجيو هاد la vidéo هذا، لان من ال partage ديالكم غادي يشوفوه بزاف الناس، وكذلك الناس اللي انقطع التواصل ديالي معاهم. فكنطلب منكم انكم تبارطاجيو la vidéo، وكذلك ما تنساونيش من les likes والتعاليق الزوينين ديالكم. المهم هذا هو، وسمحوا لي طولت عليكم. فغادي تشاهدوا معايا هنايا اشكال عديدة ديال الخياطه. كما شاهدتوا معايا في البداية كاين انواع ديال التواب، ديال المليفه، الكريب جميع انواعه، يعني الكريب اللي بالسقلي، الكريب المخطط، وكذلك انواع ديال الجوهرة. صراحة تويبات زوينين، وكذلك غتشاهدوا معايا خياطة زوينة. فهاد العام هذا تقريبا ما هربناش بزاف على ال mode ديال العام اللي فات، فبقى الطرز الرباطي حاضر، طرز الكمبيوتر، وكذلك الطرز ديال ال quatre fils، وكاين البرشمان كما كتشاهدوا معايا. الجليب هذه مخدومة بالبرشمان، شي حاجة رائعه. وغتشاهدوا معايا جوهره. صراحة الثوب ديال جوهره احسن حاجة كتجي معاه واللي كتقتلو هي ال quatre fils، خدمة المعلم. يعني احسن حاجة الا بغيتي تطلعي القفيطين او جليليبه top، فما تهربيش على انك تخيطيها بشي شكل اخر، فخدميها بخدمة معلم او خدمة ال quatre fils فقط، كتجي زوينة. اما الكريب والمليفه فاي خياطة درتي ليه كتجي زوينة. وكذلك التليجه راه حتى هي كاينه هاد العام باقا دارجه على الموضة. وكذلك غادي تكون هاد العام السفيفه العريضه، يعني غادي نخدموا بالسفيفه اللي عريضة، فهي اللي غتكون ان شاء الله هاد العام. اما بالنسبة les modèles ما خرجناش بزاف على ال mode ديال العام اللي فات. مهم كنتمنى يعجبكم la vidéo، فغنخليكم مع la vidéo راه شارح راسو، الموديلات باينين، واللي عجبها شي موديل ما عليها الا تسكريني وتواصل معايا على الرقم اللي غنخلي في صندوق الوصف. ومرحبا بكم، وكنتمنى الناس اللي انقطع التواصل ديالي بهم انها تحاول انها تواصل معايا. وكذلك كنقول لكم سمحوا لي بزاف لانني غبرت عليكم جميع المتتبعين ديالي سواء القدام او جداد، صراحة غبرت عليكم بزاف. كذلك كنعتذر منكم وغنحاول انني ما نبقاش نقاطع على القناة. فالسبب ديال اللي كيخليك انك كتنقطعي على القناة فهو غير قلة المشاهده، يعني كتلقاي واحد الدعم اللي هو طايح بزاف، فما سهلاش انك كتصوري واحد الفيديو كتمونطيه وخاصك تصوريه بواحد الوضعية زوينة واضاءة، يعني شي حاجة اللي خاصها تكون top، وفي الاخير ملي كتلوحي la vidéo كتضربي عليه تماره فكتلقاي شوية تفاعل طايح. هذا هو اللي كيعكزنا. المهم غادي نحاولوا باش اننا ما نحاول ما انني ما نعكش ونتواصل معكم ان شاء الله، لان بزاف البنات بزاف السيدات الصديقات كيتواصلوا معايا في الواتساب، فقالوا لنا مريم غبرتي عندنا بزاف في اليوتيوب، خصوصا على الوصفات الطبيعية ديال الشعر. فان شاء الله غنشارك معكم وصفات زوينين بزاف، شي حاجة top. المهم هاد la vidéo هذا نخليو ما نكثروش فيه الهضره، نخليو غير الموديل ديال الخياطه. ان شاء الله الفيديو الجاي ملي غن partager معكم البلاصة ديال المحل غادي نهضر لكم على بزاف الوصفات، بزاف الاشياء اللي غادي نشارك معكم. تنقول لكم شكرا لكم، شكرا على التواصل ديالكم، شكرا للناس اللي بقات مخلصة للقناة وبقات متبعاني وكتسولني مريم مالكي ما بقيتي كتلوحي في اليوتيوب. شكرا لكم بزاف، شكرا للدعم ديالكم. وما تنسونيش من ال like وال partage، وتنقول لكم بالسلامة عليكم، خليتكم على خير، نتلاقاو ان شاء الله فيديو جديد. bye bye. ارحمي يا راحت العقل ترحمي من شفاك طال سقامي، كيف نبقى حيور وانتي مسلية رفيا الغزال فاطمة. ارحمي يا راحت العقل ترحمي من شفاك طال سقامي، كيف نبقى حيور وانتي مسلية رفيا الغزال فاطمة. كل واحد دار مقامو مهجتي وضحى بحسامو مع سهامو يطعن ويزيد بالجراح عدامي في غراض هاد الدامي، غير ملكت عقلي بجمالها وغلقت عنوان بالمرحمة. ارحمي يا راحت العقل ترحمي من شفاك طال سقامي، كيف نبقى حيار وانتي مسلية روفيا الغزال فاطمة. أمولاتي خدي نفرشو بالشوق لدوك القدام ونقول لك فاطمة زطمي ياللي داويتي جسمي، عمري بالعز وحكمي ولا تحشمي ونشوفك يا الباهية قدامي والرقيب بصرو عامي والحسود في غفلة وانا معاك تحت خيام الليل المخيمة. ارحمي يا راحت العقل ترحمي من جفاك طال سقامي، كيف نبقى حيار وانتي مسلية روفيها الغزال فاطمة. ارحمي يا راحت العقل ترحمي من جفاك طال سقامي، كيف نبقى حيار وانتي مسلية روفيها الغزال فاطمة. ارحمي يا راحت العقل ترحمي من جفاك طال سقامي، كيف نبقى حيار وانتي مسلية روفيا الغزال فاطمة. ارحمي يا راحت العقل ترحمي.